أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال وإذا إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار وإذا الجبال سيرت وإذا العشار وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا النفوس زوجت وإذا النفوس زوجت وإذا السماء كشطت وإذا السماء كشطت وإذا الجوار كنس والليل
وإذا الجحيم سعرت وإذا الجحيم